نرجع بقى لعدل عمر. سيدنا عمر عنده مشكلتين كبار، مشكلة مع الرسول وأهل بيته، ومشكلة مع الشعوب اللي حكمها. ده في العدل، أنا بتكلم في العدل، أنا بكلمكم بصفتي متخصص عدل. يعني لما الرسول عليه الصلاة والسلام وهو على فراش الموت يقول: آتوني بالكتف والدواء أكتب لكم كتابا لن تضلوا بعده أبدا. ده الكلام ده موجود عندنا في البخاري ومسلم، تمام. فيقوم عمر بن الخطاب يقول ايه؟ دعكم منه فإنه يهجر يعني يهزي، يعني بيخرف. ده مين؟ ده سيدنا عمر بن الخطاب بيقول على سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام، بيقول عليه كده انه بيخرف. فاتخانقوا، ناس تقول طب نديله الورقه هيكتب لنا وصيه لا نضل بعدها ابدا، الناس تقول لا ما تدلوش عشان ده بيخرف. ده مين السبب؟ عمر بن الخطاب الفاروق بتاع العدل ده. في النتيجه النهائيه ايه؟ ان الرسول طردهم كلهم، وده كان اخر عهد رسول الله بعمر بن الخطاب انه طرده. دي واحد. نمرة اتنين، لما جت الخلافه وحبوا ان هم يبايعوا ابا بكر، فستنا فاطمه الزهراء مش عايزه تبايع ابو بكر. يقوم يعمل ايه عمر؟ خلي بالك ان ده الكلام ده عشان ما حدش يقول لي ده كل المراجع بتقول الكلام اللي انا بقوله ده، ومش كده وبس، وجوجل بيقول الكلام ده عشان ما حدش يسالني. اسال جوجل، اسال التليفون اللي في ايدك، قول له عمل ايه عمر بن الخطاب في فاطمه الزهراء اللي ربنا سبحانه وتعالى بيقول: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. شوف عمل إيه بقى في بنت النبي. عمل إيه؟ حرق باب بيتها وهي جواه عشان إنها مش عايزة تبايع أبا بكر. تصور أنت بقى لو ما أنتش عايز تروح الانتخابات، نقوم نحرق بيتك ونحرقك يعني. ده عدل عمر. عدل عمر